طوال، وتحية كابتن حسن محمود، كابتن حمزة وكل كباتن قاعة اكشن جيم باور، والقاعه مجهزة باحدث البراندات العالمية من شركة باور هاوس العراق موديل 2023، والقاعه مكيفه، ونرحب كل اهالي محافظة واسط. واليوم العروض يقولها كابتن حمزة باشتراكات القاعة. اشتراك الشهري هو 25، اشتراك الشهري 25. عندنا عروض شهرية، 3 اشهر شهر مجاني، 6 اشهر شهرين مجاني، سنوي 3 اشهر مجاني. بالاضافة عندنا حلبة الملاكمة، اشتراك الملاكمة للمتقدمين 20,000، للعمر دون 15 سنة 15. عندنا اشتراك حديد بالاضافة الى الملاكمة 40,000 دينار. اهلا وسهلا بكم وشرفونا. احلى رماش من قاعة اكشن جيم باور من شركة باور هاوس العراق.